حاجه عايزه اقولها للرجاله، خصوصا الرجاله اللي بتسال مراتاتها اللي هي بتحب ولادها اكتر ولا بتحبيني. لو راجل راح قال لمراته بتحب ولادك اكتر ولا بتحبيني، طبعا في ستات كتير جدا بتقوم ترد على الراجل تقول له ايه بقى؟ بحبك انت اكتر وبحب ولادك لان ولادك دول حته منك. تمام؟ ست الكل بتقول لحضرتك كده عشان مش عايزه تزعلك. فيا نجم المجرة، لو حضرتك فاكر ان دي اجابة صحيحة فانا جاية لك من المستقبل وبقول لحضرتك ان دي مش اجابة صحيحة. ليه يا فندم؟ عشان حضرتك لو انت فعلا كده وهي بتحبهم علشان بتحبك انت اكتر، فهي بتكذب على حضرتك. لان لو حضرتك طلقتها او اتخانقت معاها او كرهتك في يوم من الايام يبقى هتكره ولادها، وده مش حقيقة. الست بتحب ولادها اكتر حاجة في الدنيا اكتر من جوزها واكتر من نفسها واكتر من امها واكتر من اخواتها واكتر من كل الناس اللي في الدنيا كلها. عايزه تشوف ولادها احسن ناس واسعد ناس وانجح ناس، واللي هي شافته في حياتها كله ولادها ما يشوفوش غير الخير وبس. لو عايزين يعملوا ممر كده يطلعوا بيه الفضاء كل يوم وينزلوا، لو هم نفسهم في كده نفسها هي تحقق لهم، نفسها تشوفهم سعداء بكل الطرق، يبقوا انجح ناس واغنى ناس ويعني ما فيش زيهم. فحضرتك انا جاي لك من المستقبل وبقول لحضرتك انا نيفين عفيفي، بقول لحضرتك ايه يا فندم؟ بقول لك ان الست اللي بتقول لك كده بتكذب عليك علشان خاطر تكمل حياتها بدون قرف وبدون بصه مقرفه. والام بتحب ولادها اكتر من سيادتك، وده حاجه بديهيه وطبيعيه. وللعلم معلومه اخيره، الست بتتجوز عشان تخلف وعشان تبقى ام. ملناش دعوه بقى انتوا بتتجوزوا عشان ايه، انتوا بتتجوزوا لاسباب اخرى، منها طبعا انك تكون اسره والى اخره، بس مش ده الاساس. حضرتك بقى احنا الستات بنتجوز عشان نكون اسره وان عندنا ابناء، يبقى عندنا اولاد نربيهم ونكبرهم. دي على فكره وظيفتنا الاولى في الحياه، وده الحاجه اللي احنا بنبقى عايشين عشانها. تمام؟ اغلبيتنا كده. في ناس مننا، في ستات ما بتحبش الخلفه اصلا، دي حاجه عاديه، بس ده مش القاعده بتاعتنا، مش القاعده خالص بتاعتنا. فتمام، اتمنى ان انت تكون وصلتك الرساله يا فندم ان حضرتك الام بتحب اولادها اكتر من سعادتك.